السلام عليكم. دونك في هاد لا فيديو غنشوفو ماتنون كرينا ليكيب، زدنا لي موديل. دابا لي موديل لي ستاجير مشات ليهم الكونفوكاسيون او يدخلوا لتيمز. شنو نقدروا نديرو في تيمز؟ دونك لا بروميير دي شوز اللي نقدروا نديرو، نقدروا نبارطاجيو مع لي ستاجير لي ديفيرون دوكيومون حتى هما يخرج لهم ليكرون بحال هكا. مثلا انا عندي موديل 6 باغ اكزومبل، غنجي للموديل 6، جو بو فينيغ ايسي دون فيشي. هما كل موديل تقدروا تحطوا لي فيشي ديالو، ولا بغيتو كاين الموديل 5 موديل جينيرال اكسيتيرا. دونك هنا باغ اكزومبل موديل 6 فيشي، غنعتبر بانه انا عندي دي فيشي في لا ماشين ديالي اللي بغيت نبارطاجي مع الدراري. باغ اكزومبل عندي ان فيشي بي دي اف كور، جي ان بريزونطاسيون فيديو، عندي ان فيشي وورد، عندي ان فيشي تي بي بي دي اف، بريزونطاسيون باوربوينت، كيل كو سوا لو فيشي. الوغ شنو غدير؟ كتكليكي على الموديل، كتكليكي على فيشي، كتقول لي شارجي لي فيشي. جو بو شارجي كاريمون لو دوسي. دونك نقدر نقول ليه مثلا شارجي الدوسي كامل. يقول لي الدوسي فين كاين؟ نقول لي سميتو ريسورس في البيرو. يقول لي فيه 5 فيشي، نقول لي امبورت. دونك وغادي الى امبورتي لو تو، بلاش باسكو دوك لي فيشي ما فيهمش خاويين. دونك انا نقدر نعاود نورغانيزي هنايا، نقدر نقول لي مثلا نوفو، جو بو لي زورغانيزي بار تيب. مثلا جو في كريي ان دوسي كي سابيل كور par exemple, un dossier qui s'appelle TP, je sais pas, par exemple un dossier qui s'appelle présentation vidéo. Bon, exercice. Donc vous pouvez organiser la chose qui ferait tout. Donc وهنا تقدر تحط مثلا إلا عندك ديجا لي فيشي مثلا في ressources باغ اكزومبل فيشي كور بغيت نديه لدوسي كور، جو فينيغ سور ressources، نقولو دي فوالا لو كور بي دي اف، je veux bouton droit, je veux le déplacer. فين غنديبلاسي؟ je vais le déplacer vers Microsoft Teams toujours. Alors pardon, قلنا le dossier je peux le fichier je peux le déplacer vers cours. Par exemple cours, bouton droit déplacer. دونك هو دابا لي في لو دوسي ريسورس، غنكليك على هاد لا فليش باش يطلع البارون ديال الريسورس، وغادي عندي جينيرال موديل 6، يقدر نديه من ان موديل ان اوتر موديل. دونك حنا في موديل 6، غنقول عطيني موديل 6، ها هو جو بو le mettre dans le dossier cours déplacer. Donc maintenant si je viens ici pour vérifier le dossier cours, غنلقى فيه le fichier cours.pdf. donc ça permet d'organiser les fichiers. Merci.